السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال يا رب العالمين. قبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا متنسوناش في اللايك والاشتراك وكومنت حلوة كده للفيديو. والنهارده نزلت كده السوق بعد فترة طويلة، بصراحة ما كنتش بنزل، كنت بجيب حاجات كده يا دوبك على قد كده الطلب وخلاص، عشان بقى كانت فترة العيد وكده. تمام. جبت اهو التسويق ان شاء الله. تعالوا بقى نشوف الاسعار. اسعار ضرب نار، ربنا يرحمنا يا رب برحمته الواسعة. وزي ما بقول لكم على طول انزلوا هاتوا الحاجات اللي عندكم. اول حاجه جبتها اهو يا حبايب قلبي مع بعض السمك اهو، جميل تحفه وكل حاجه وحجمه حلو، بس غالي طبعا. السمك ده بكام يومه كمان؟ السمك ده عامل 70 جنيه، 75 جنيه كمان. تمام. ده ب75 جنيه، مفيش فصال خالص في اي حاجه. هو حجم وسط، تقدري تشويه، احنا هنشوي بصراحه بنحب المشوي اكتر، وتقدري تقليه برضو يكون كويس. تمام، حلو يعني، حجم وسط زي ما انتوا شايفين. تمام يا حبايب قلبي. جبت على قد اكلنا وخلاص. جبنا بقى الطماطم المجنونه، فعلا الطماطم انا جايباها النهارده حلوه اهي. الطماطم دي بكام؟ الطماطم ديت عامله كيلو ونص ب10. تمام يا حبايب قلبي اهي. جبت كده ايه شنطه، جبت ب15 جنيه. تمام. جبت برضو ديت 2 كيلو اهي طماطم تانية، جايباها ديت حلوه بقى للطبيخ وكده، يعني طيبه شويه، بتجيب 5 جنيه. جبت برضو كده وزن اهي 2 كيلو. تمام. تمام. جبنا ايه كمان؟ جبنا البطاطس اهي حلوه. البطاطس دي من واحده فلاحه كارتشي يعني وعارفاها. ده تاني كيلو ونص ب10. انا لو لقيتها حلوه هجيب منها كميه باذن الله، وعينها عادي ما بيجرالهاش حاجه البطاطس. تمام. يعني جبت منها وزنية 3 كيلو ب20 جنيه. قلت لها خلاص هجربها واشوف، لو لقيتها حلوه هاجي اخد منها ان شاء الله. جبنا بقى الخيار، كل يوم بحال. الخيار اهو انا جايباه، يعني حجمه مش صغير يعني هو رفيع، بس هو يعني الخيارية طويلة شوية، حجمها طويلة شوية. ده كيلو ونص ب10، بس خيار رفيع وحلوة يعني. نجيب الحاجة اللي على قدنا. في منه رفيع صغير شوية، عامل كيلو وربع. تمام يا حبايب قلبي. تمام. جبنا ايه؟ جبنا ده ايه؟ ده بنجر، يعني جبت بنجر كده، جبت ب5 جنيه بنجر اهو. دي كده ب5 جنيه، 4 بنجرات عشان لو عملت صلصة عملت حاجة بتبقى حلوة البنجر يعني. عملت شوية كرش حلوين بتبقى حلوة، البنجر بيبقى حلو في الحاجات دي. جبنا ايه كمان؟ جبنا الخوخ. ده خوخ اهو، مش كبير، رفيع اهو. ده ب15 جنيه. الاسعار غالية جدا يعني، الحمد لله. جبت ايه كمان؟ جبت ورق عنب تحفة. ورق العنب اهو لقيته، ده اول مرة لسه اجيبه السنة دي. قلت كده اما اجيب ايه نص كيلو. تمام. النص كيلو ده ب12 ونص. تمام. الكيلو ب25 جنيه، بس ده اقل من النص بشويه. تمام. كان اخر حاجه عندها. اللهم صل على النبي، صلوا بينا على النبي يا جماعه كده، متنسوناش في اللايك. قلنا الورق العنب اهو، انا من هوايات الورق العنب، بيبقى طعمه جميل، ان شاء الله نحشي مع بعض. جبت ايه؟ جبت كمان موز اهو. الموز ده عامل 8 جنيه، موز يعني سعره كويس قوي يعني. اللهم صل على النبي. الموز اهو ب8 جنيه. جبنا ايه كمان مع بعض؟ جبنا اناناس. انا طبعا لسه الحاجه بشنطها، لسه جايه من السوق، قلت اقعد اصور معاكم ونشوف احنا جبنا ايه واقول لكم الاسعار. وانتوا لو الاسعار مختلفه عندكم اكتبوا لي في التعليقات. تمام. الاناناس اهو ده ب10 جنيه، حلو يعني مفيهوش اي حاجه، جميل جدا. تمام. ب10 جنيه الاناناس. تمام يا حبايب قلبي. جبت ايه كمان؟ جبنا بقى، اللهم صل على النبي، البطيخه الجميله دي، بالصلاه على النبي، صلوا على النبي كده ما شاء الله. هي بس عشانها ايه حجمها كبيره شويه، جميله. انا طبعا جايباها على المكسر، انا حرمت لان انا جبتها قبل كده والسنه اللي فاتت وكانت طلعت بايظه خالص. اهي كده يا حبايب قلبي، انا وريتها لكم من جوه بالصلاه على النبي، جميله حلوه قوي قوي، مرمله ومسكره. البطيخ حلو اصلا السنه دي مسكر شفتوا؟ تحفه. انا كنت جبت واحده السنه اللي فاتت من غير مكسر وطلعت استغفر الله العظيم، وطبعا عملت فيها فيديو. لو انتوا عايزين ترجعوا للفيديو ده هسيب لكم تعليق في اول، هسيب لكم اللينك في اول تعليق مثبت. تمام. هسيب لكم لينك الفيديو بتاع البطيخه في اول تعليق، ان شاء الله تشوفوه وتشوفوا البطيخه وكانت شكلها ايه، عشان برضو تخلوا بالكم
ما تجيبوش بطيخ غير ما يكون على المكسر، بالذات البطيخ. تمام، لان انا خلاص بقى اتقرصت مره، فاستحاله بقى اكرر تاني. اللهم صل على النبي. جبت ايه كمان؟ جبت بقى ايه، كيس ملح اهو، يعني كيس ملح ده رز، ملح اهو، ملح طعام. وجبنا ايه كمان؟ جبنا كرومبه. الكرنب سعره حلو، انا جايباها حلوه. جبت الخضره دي كلها جايباها، هي دي ب3 جنيه. عندنا الخضره رخيصه بصراحه. شفتوا قد ايه؟ ربطت الجرعه ب2 ورجعت تاني قلت له هات لي بجنيه. الخضره حلوه قوي عندنا بصراحه، سعرها حلو. وجبت كمون حصى، كمون غالي جدا. ده يعني ده ب15 جنيه، حوالي نص الربع، نص الطمن، تفهميني؟ نص الطمن يعني جرامات. انا قلت بس اجيب كده على قدي. تمام. جبنا مع بعض ايه كمان؟ جبنا مع بعض الكرنبايه. فين الكرنبه؟ هناك بره اهيت، هنجيبها ونشوفها مع بعض. الكرنب سعره حلو عندنا. جايباها انا ب7 جنيه بصراحه، هوريها لكم اهو. دي كل الحاجات اللي احنا جبناها يا حبايب قلبي مع بعض اهيت. الحمد لله، فضل ونعمه من ربنا. ربنا يدينا نعمه ويحفظها من الزوال يا رب. احنا عشان في ظروف صعبه بصراحه، يعني فعلا الايام دي كل حاجه غاليه. نجيب كده الحاجات اللي احنا تقضينا وخلاص، والحمد لله. عندنا الفراخ البيضه النهارده كتير قوي في السوق. عايزه اقول لكم اللي هي بالريش بتاعتها ب70 جنيه. عندنا الفراخ البيضه تربيه بيوت، عشان ان احنا فريف، بتبقى كلهم بيربوها في البيت. عندنا ب70 جنيه، سعرها حلو يعني بالنسبه للاسعار اللي احنا بنسمعها، فهو سعرها كويس. عندنا اللحمه عندنا وصلت ل300 جنيه، حاجه صعبه خالص. الله المستعان. يعني عندنا ايه بقى؟ البتنجان رخيص النهارده ب4، والكيلو وربع ب5. يعني الكيلو وربع ب5 وب5 جنيه. تمام. الفلفل برضو الكيلو ونص. الحاجات دي نزلت. كان الفلفل كنا بنجيبه قبل كده ب20، لا هو نزل بصراحه. الكرنبايه اهي عشان كنت جايباها. بسم الله الرحمن الرحيم. اهي حبايب قلبي، بسم الله ما شاء الله، انها حجمها كبير اهي. لسه جايبه اهو، بسم الله ما شاء الله، جميلة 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 بصراحة. جايباه ب7 جنيه. هو كان بيقول ب10، أو كان بيقول كمان أغلى من كده، بس كان في واحدة بصراحة بتفاصل فيها. أنا هقول له كل حاجة. كان في واحدة بتفاصل فيها، وكان قال لها خلاص هاتي 10 جنيه. فهي الست قالت له لا خد 5 جنيه. فبينادي عليها بيقول لها خلاص تعالي خدي، هاتيها ب8، هاتي 8 واخديها. الست رفضت ومشت. فرجعت انا قلت له خلاص حتى وخد 7 جنيه، وما كانش معايا بصراحه الا ال7 جنيه. قال لي خلاص ماشي. فسبحان الله بتبقى ارزاق. اتخيلوا اقول لكم على حاجه كمان. الست رجعت تاني، قال لا الكرنبايه ب15 جنيه، ما رضاش يديها. كانت بتديله 7 جنيه، ما رضاش. فهو بيبقى سبحان الله، فعلا بتبقى في بقك وبتقسم رجلك زي ما بيقولوا. فالحمد لله يعني، فضل ونعمه من ربنا، الحمد لله، اللهم لك الحمد. مش عارفه الكرنبه عندكم بايه؟ اكتبوا لي في التعليقات الاسعار، لان الاسعار بتختلف من بلد لبلد. وانا عارفه ان في بياعين بيستغلوا الظروف. حتى انا البصل الجديد طلع وبسأل عليه. عندنا ال2 كيلو ب15 جنيه. تعالي بقى عند والدتي، بتقولي عندنا ال2 كيلو ب35. فمش عارفه، اقسم بالله الناس بتبيع بمزاجها ولا ايه بالظبط يعني. الناس فاللي مكفيها. يلا الحمد لله. وفعلا الا من رحم ربه. فسبحان الله بتبقى كده اماكن يعني بقولوا كرنبايه البطيخه زي الفل جميله، تجيبوها المكسر. بس يا حبايب قلبي ده كده المشتريات بتاعت النهارده. الحمد لله راضيه بيها، الحمد لله، فضل ونعمه من ربنا. عندي بتنجاني وعندي فلفل، وكان عندي جزر. الجزر برضو كيلو ونص ب10. فهي الاسعار بتختلف من بلد لبلد، وان شاء الله كده الامور تتحسن واللي جاي احلى باذن الله. وان شاء الله كده نأمل ان الدنيا تتغير، مش الدنيا اللي تتغير، الاسعار تهدى شويه عشان الناس تقدر تعيش. اقول لكم ايه؟ نقول لكم اشوفكم في فيديو جديد، واقول لكم السلام عليكم.